البرنامج برعاية Aigle. السلام عليكم مشاهدينا، اليوم رانا في باب الواد وبالضبط رانا هنا قدام باب عائلة طويلب. عائلة طويلب سجلوا معنا في صفحة جاوب تربح عبر الانترنت واخترناهم وجينا اليوم باش نشوفوهم ونجوزوا معاهم يوم من ايام رمضان مع Aigle في دارك. نطبطب انا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سيد طويلب. نعم. يا اخي بعثتوا لنا par internet الطلب تاعكم وجينا عندكم اليوم. oui. ربي نعم. يعيشك. مرحبا بكم. ربي يطول عمرك. ان شاء الله كل عام وانتم بخير. الله يرحم والديك يعطيك الصحة. هذا العام Aigle حب يجوز معكم رمضان ويقسم معكم فرحة رمضان وان شاء الله يفرحكم. normalement انت راك شفت l'émission تاعنا. نعرفها l'émission. عندنا 3 questions. وحده ليك وحده عندك دراري. عندي البنات وزوجه وعندي ولد واحد وثلاث بنات. ربي يعيشهم لك. و une question للبنات وحده للزوجة. ماشي مشكل. عندنا 3 cadeaux. عندنا 6 شهور les produits Aigle اللي هما انت sûrement تعرفهم والمدام تعرفهم parce que عندها جافيل صابون كل حاجة نستعملوها للتنظيف. وعندنا une machine à laver وعندنا un micro-ondes. حنا ماذا بينا تربحوهم كامل ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. ولا عندنا زهر نربحوه ان شاء الله. يكون عندكم زهر ان شاء الله. لا ان شاء الله يكون عندكم زهر. كي ندخل انا لداركم ان شاء الله يكون عندكم ان شاء الله. ان شاء الله parce que عباك les questions ولا عرفناهم من الدولة ما عرفناهمش واش على prochaine fois. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. نروح نشوف البنات مرحبا ونولي نشوفكم. صح تبعوني. بالخير واش راكم؟ الحمد لله. درنا هنا شوية عندي راكم ملاح مع رمضان؟ لا ça va الحمد لله. عاونتوا شوية ماماكم؟ عاونتها ça va شوية. انت الكبيرة باينة. الله يبارك. وهذا هو ال bébé واسمه؟ محمد اكرم. محمد اكرم ربي يخليه لكم. على بالكم باللي حنا رانا جاوب تربح Aigle في داركم. نطرح عليكم سؤال اللي تعرف تجاوب تجاوب. هذا السؤال يربحكم 6 شهور مواد تاع Aigle. يربح ماماكم تسمع على جال ماماكم لازم تخمو مليح. d'accord. سؤال يقول الهيثم هو ابن حيوان. شكون هو هذا الحيوان؟ تسمى يقدر يكون حيوان مائي برمائي، يقدر يكون من الزواحف، يقدر يكون طائر، يقدر يكون. alors اللي تعرف ت répondre. اذا ما كتبناش ربي normalement الهيثم ابن طائر، وهذا الطائر يكون نسر. راكي sûre؟ راني sûre. sûre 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 sûre. خلاص. وين تقراي؟ نقرا فوق في lycée سعيد وادي. quelle année؟ première. هنا ماشي صح الجواب، الشيخه تاعك تاع العربية دير لك مقاطعه. دوك نشوفوا لا جاوبك صحيح. نروحوا دوك نشوفوا ماماك وباباك ومن بعد كي نجتمعوا كامل في الصالون نشوفوا الاجوبة الصحيحة والاجوبه الغلطة. ان شاء الله ما تكون حتى جاوب غلط. ان شاء الله. sinon d'accord. حنا parce que رانا جينا مع Aigle و Aigle حاب يجوز معكم نهار من ايام رمضان ويفرحكم. ربي يعيشك. هيا مالا حنا دوكا نروحو نشوفو la maman. مساء الخير. الخير. واش راكي مدام؟ لاباس وانتيا؟ ريحه البوراك راهي تشهي. مزيان قريب يأذن. ان شاء الله ان شاء الله بصحتكم. واش راكي؟ والله غير لاباس. كيفاش راكي مع رمضان؟ الحمد لله. كيفاش رمضان في الحي الشعبي؟ déjà كي جينا حنا حسينا ب رمضان كيما كي كنا صغار بكري. رمضان في باب الواد حاجة واحدة اخرى. صح. الله يبارك. واش طيبتي اليوم؟ درت بوراك باللحم، الشوربة تاع المقطفه تاع ناس التاير، شلاضه زروديه بالكرويه. يعطيك الصحة. والسفيريه. الله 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 الله. اليوم راح نولوا هكا حين زمانه. صحتكم. ربي يعيشك. يسلمك. مدام على بالك باللي حنا جينا تستعملي خلاص كنت راح نسقسيك لا تستعملي Aigle. غير هو. غير هو. يعجبوك les produits ديالو؟ نخدم غير بهم. Aigle هذا رمضان يحب يدخل للديار ويشارككم مرحبا رمضان ويشارككم الفرحة. مرحبا بك. اسئلة وان شاء الله تفرحوا معنا ان شاء الله، وتربحوا ان شاء الله معنا. يا ربي، ان شاء الله. انتي مدام السؤال تاعك يربحك un micro-ondes الا جاوبتينا الجواب الصحيح. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. سؤالنا يقول: من هم الانبياء العرب؟ الاول هو محمد عليه الصلاة والسلام. عليه الصلاة والسلام. الثاني صالح عليه الصلاة والسلام، والثالث شعيب عليه الصلاة والسلام. اكيد sûr. ان شاء الله. هادو هما ثلاثه. هادو هما ان شاء الله. ان شاء الله تربحي معنا. ان شاء الله اختي، ان شاء الله. هما normalement اربعه. هذا واش نعرف. معليش، كي نروحوا للصالون نشوفوا. ان شاء الله اختي. او يعيط وليد واسمه محمد. محمد اكرم. محمد اكرم، او يعيط محمد اكرم. دوك نروحوا نشوفوا المسيو تاعك ثاني، عندنا سؤال نسالوه باش يربح ال machine à laver ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. كملي قليل البوراك باش نتلاقاو كامل في الصالون. إن شاء الله. نشوفوا الا جاوبونا الاجوبة صحيحه. ان شاء الله يا ربي، ان شاء ربي الله. يعيشك. يسلمك، مرحبا بكم. ربي يعيشك. انا عاودنا ولينا لك. مرحبا بك pour la deuxième fois. ربي يعيشك. Alors سقسينا البنات سؤال، سقسينا المدام، بقى السؤال ديالك باش نشوفوا من بعد لا ربحتوا. ان شاء الله تكونوا ربحتوا معنا. كما على بالنا مشاهدينا، رانا في باب الواد، باب الواد حي شعبي اللي نعرفوا بلي باب الواد مقسومة نص supporter l'USMA ونص المولوديه. انت واش ت supporter؟ انا supporter مولوديا. الله يبارك. Eh ben ça tombe bien parce que سؤالنا على المولوديه. مبروك عليكم la coupe d'Algérie. رحم والديك. ربي يعيشك. واش درتوا مازلنا كي ربحتوا؟ فرحان، ما رقدناش. شطيح. باب الواد راك تعرفي الناس كاع يجوا لباب الواد باش يديروا الحفلة الكبيرة كاع. ان شاء الله دائما يقعد فيها غير ان شاء الفرح. الله، ان شاء الله، ان شاء ان الله. شاء الله يا ربي. شحال هاد la coupe شحال؟ C'est la septième. La septième. Justement سؤالنا الا تعرف les dates تاع les coupes اللي ديتوهم. بربي ان شاء الله نعرف. ديناها في la première coupe، ديناها في 71، 73، 76، le triplé في 76. C'est-à-dire le triplé؟ Triplé، دينا coupe championnat، coupe d'Afrique. Bien. من بعد ديناها في 83، ومن بعد ديناها في 2006، 2007، 2014، صافي. هادو sept، راك sûr؟ Sûr. حبيت نسقسيك حاجة بين قوسين برك، تعرف les dates اللي زادوا ولادك فيهم؟ J'espère، parce que لا تعرف المولوديه اللي دات كل عام كيفاه. نعرف نعرف. هيا bien، ان شاء الله يكون جوابك صحيح. دوك كي نتلموا كامل مع العائلة. حنا باش نقول لك non، كاينه حاجه، حنا صحاب مولوديا ماشي شناوه. علاش شناوه؟ واش الفرق؟ Non، parce que شناوه ماشي اسم نقيل للشعب هذا. لا لا، ال MC. Non، parce que non، المولوديا اسم عريق وكرياوها رجال مولوديا. شناوه كاين بلاد واسمها la Chine. صح. Nous sommes pas des Chinois، حنا nous sommes des Algériens، هذا ما صح. Alors نروحوا دوكا نتلموا مع كامل العائلة باش نشوفوا مجموع، parce que انت السؤال ديالك الا جاوبت الجواب صحيح تربح ال machine à laver. ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، باش نشوفوا الى la machine الى le pack complet ربحتوه، واش ربحتو وواش ما ربحتوش، ولا ربحتو ان شاء الله. نحيو التعب للمراه. كلش للمدام. Non، parce que عباك تخدم بيدها ولا قلاده. وراح machine à laver. ما عندناش. هيا ان شاء الله تربحوها ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله عليها التعب هذا. ان شاء الله. De toute façon Aigle شوف، حب هذا رمضان يدخل للديار ويفرحهم. ان شاء الله ومرحبا بكم. ربي يعيشك. و l'Aigle هذا معروف بالكرامه تاعو والله le produit مليح. انا بلا ما تشي ال produit انا نشريه. صح، انا شفته في الكوزينه. شفته في الكوزينه. حنا نشرو Aigle parce que produit مليح. و produit algérien déjà، يكفينا بلي algérien، اسعارو تناسبنا ومخدوم في بلادنا، على بالنا واش فيه واش ما فيهش، on est fiers. هيا مالا نروحو نلتمو مع كامل العائله. دوك نجوزو مدام انت اللي سقسيناك السؤال تاني، بصح قلنا لك كاين اربع انبياء، انت قلتي لنا ثلاثه. دوك يتشاوروا اللجنة اللي راهم هنا، نشوف مع المسيو ونعاود نولي لك. مسيو، المولوديه ربحت سبع مرات la coupe d'Algérie، صح؟ جواب صحيح. والعمران confirma لي les dates ثاني، صحاح. مبروك عليك. الله يرحم والديك. ربي يعيشك. Alors تسمع عندكم زوج اسئله. زوج اجوبه صحيحه. ندرو لك يا madame. Alors الانبياء العرب، قلت لنا محمد عليه الصلاة والسلام، قلت لنا صالح وشعيب، هو كاين نبي هود. دوك حنا كيفاش نديرو؟ لازم نتشاورو، كاين عمران، كاين الوناس، وكاين صالح، شكون فيهم؟ دوك est-ce que حنايا نمدو لها الجواب صحيح ولا لا؟ لا صالح قال ايه، والوناس قال ايه، وعمران قال ايه، بصح انا عندي شرط، يا ندو الباب تاع ال micro-ondes soit الباب تاع la machine à laver باش ندو قيس هذاك شوية اللي غلطتي فيه. لا لا مدام، مبروك عليكم. يسلمك، عايش. راكي ربحتي le pack كامل. Alors ربحتو les produits تاع 6 mois Aigle، ربحتو micro-ondes وربحتو la machine à laver، ان شاء الله بالصحة والهنا. يعطيكم الصحه، تعيش. ربي يعيشكم. دوكا نروحو نشوفو، parce que هنا ما كاينش وين يدخلوا les cadeaux، نروحو ليها نشوفو les cadeaux، نعاودو. ان شاء الله. تفضلوا. Voilà عائلة طويل، مبروك عليكم. يسلمك. Madame، micro-ondes، la machine à laver، مجموعة من منظفات Aigle، هادو كامل ليكم بالصحة والهنا، parce que جاوبتونا على الاجوبة الثلاثة الصحيحه. هذا هو Aigle، حب يدخل داركم ويفرحكم في هذا رمضان، ان شاء الله بالصحة والهنا. يعطيكم مبروك الصحة. عليكم. يسلمك، تعيش. توسي نفطروا. ان شاء الله يا ربي. ونشكروا Aigle، نشكروا Aigle بزاف بزاف وكثر خيرك. بلا مزية. صحيح. دوكا نروحوا نفطروا. هذا البرنامج قدم لكم برعاية Aigle.